بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. في هذا الفيديو غنحاولوا نجاوبوا على التمرين التالي. يقول التمرين: نعتبر اف الدالة معرفة بما يلي: اف لإكس يساوي اكس ناقص الرصين de x moins 2 si x supérieur ou égal à 3 ثم f لإكس est égal à x moins 1 plus الرصين troisième de 3 moins x si x inférieur strictement 3. السؤال الأول: حدد دو اف ونهايات عند محدتها، يعني عند محدة التعريف. على بركة الله نبدأ. دونك اف لإكس معرفة، اف لإكس معرفة بالشكل التالي، معرفة على جزئين. هنا x inférieur strictement 3 x supérieur ou égal à 3. دونك اف لإكس x moins racine de x moins 2 x moins racine de x moins 2 ثم x moins 1 moins racine troisième de 3 moins x. حدد دي دو اف. دونك باش نحددو دي دو اف غنبداو بالحالة الأولى. دونك عندنا اف لإكس يساوي x moins racine de x moins 2. دونك عندنا quel que soit x supérieur à 3 اللي معطينا في السؤال، x moins 2 غيكون supérieur strictement à 0. دونك دالة f لإكس معرفة على 3 زائد ما لا نهاية، ثم f لإكس égale x moins 1 moins racine de 3 moins x quel que soit x inférieur strictement à 3. donc إلا كان x quel que soit x inférieur strictement à 3 غتكون عندنا bien sûr 3 moins x supérieur strictement à 0. donc إذن f لإكس معرفة على moins l'infini 3. إذن finalement إلا جمعتهم بجوج يعني أنا f لإكس معرفة على r. donc دي f يساوي r يساوي moins l'infini plus l'infini باش نحاولو نحسبو النهايات عند محدة التعريف. دونك limite en plus l'infini de f لإكس est égal à la limite plus l'infini de دونك f لإكس عند plus l'infini bien sûr غنستعملو الشق الأول ديال الدالة اللي هو هذا. علاش؟ لأن عندنا x supérieur à 3 عند plus l'infini. donc la limite donc la limite de x moins racine de x moins 2 عند plus l'infini. على حسبنا غنلقاو plus l'infini moins l'infini اللي هو forme indéterminée، شكل غير محدد. دونك خصنا نقلبو على طريقة أخرى. دونك تعطيني لا ليميت en plus l'infini de x moins racine، ممكن نعملو ب x carré يعني 1 sur x moins 2 sur x carré. حنا كنعرفو بأن racine de x carré égale la valeur absolue de x. بما أن x supérieur ou égal à 3 donc la valeur absolue de x عطاتنا x. donc ممكن نحسبو بهذا الشكل plus l'infini x moins x racine de 1 sur x moins 2 sur x carré. donc يساوي la limite en plus l'infini ممكن نعملو ب x facteur 1 moins racine de 1 sur x moins 1 sur x carré. هنا كنعرفو بأن هاد النهاية tend vers 0 en plus l'infini l'autre vers 0. donc غيبقى لينا x اللي هي plus l'infini في واحد هي plus l'infini. donc plus l'infini la limite
ديال اف لإكس en plus l'infini il y a plus l'infini. L'autre, la limite de f de x en moins l'infini. Donc est égal la limite en moins l'infini de la fonction x moins 1 moins racine troisième de 3 moins x au carré. 3 moins x. Donc on t'inquiète 3 moins x. Donc ma au carré. Donc 3 moins x. C'est égal. هنا moins l'infini. العوضنا لقاو هنا moins l'infini وهنا moins مع moins plus l'infini moins l'infini moins l'infini moins l'infini غتعطينا moins l'infini يعني بلا ما نحسبو. دونك ندوزو السؤال الآخر. نمرر السؤال الموالي ندرس اتصال F. دونك ثانيا اتصال F دالة F. دونك عندنا دالة F لإكس يساوي x moins racine de x moins 2. دونك عندنا متصلة على المجال التعريف ديالها اللي هو x supérieur ou égal à 3. دونك متصلة على 3 plus l'infini. والدالة f لx يساوي racine x moins 1 plus racine de 3 moins x متصلة على 3 plus l'infini. نحن كنعرفو بأن الرصين معرف على مجال التعريف ديالو ثم دالة حدودية معرفة ومجموع ديالهم متصل متصل ودالة ديال جذر من الرتبة الثالثة معرفة على مجال التعريف ديالها. وبالتالي بقى لنا نحددو الاتصال في النقطة 3 فقط. دونك نحسبو لا ليميت ديال اف لإكس عن 3 بلس يساوي لا ليميت دو 3 بلس. فاش كنسمعو 3 بلس يعني سوبيريور ا 3 يعني ناخدو هادي. دونك x moins racine de x moins 2 3 بلس فقط يكفي أننا نعوضو يعني 3 ناقص 1 هي 2. لا ليميت ديال اف لإكس عند 3 موان يساوي لا ليميت ديال اكس موان 1 يعني غناخدو على اليسار ديال 3 ناخدو هادي. دونك زائد راسين ديال 3 موان اكس سين تخوازيام 3 موان. لا ممكن نعوض 3 ناقص 1 زائد 0 يعني يساوي 2. دونك عندنا لا ليميت ديال اف لإكس 3 بلس كتساوي لا ليميت ديال اف لإكس عند 3 موان يساوي اف ل3. وبالتالي اف متصلة في النقطة 3 ومنه اف متصلة على R. السؤال الموالي ودرس ليكن جي قصور دالة اف على 3 زائد ما لا نهاية يعني غناخدو فقط الجزء من الدالة لأننا كنخدمو ب 3 بلس لانفيني. بين أن جي تقابل من 3 بلس لانفيني نحو المجال جي يجب تحديده.
ثم نحددو جي موان 1 لإكس. دونك غنعتبرو جي لإكس ثالثا جي لإكس يساوي إكس موان راسين دو إكس موان 2 quel que soit x supérieur ou égal à 3. Donc غنديرو جي بريم لإكس، نحسبو جي بريم لإكس يساوي x موان راسين دو x موان 2 بريم اللي هو x بريم موان راسين دو x موان 2 بريم. الاشتقاق ديال x بيان سور هو واحد ناقص نذكرو فقط تذكير الاشتقاق ديال الراسين ديال f لإكس بريم كيساوي f بريم لإكس على دو راسين دو f لإكس. يعني غنطبقو القاعدة هنا لا ديريفي ديال x موان 2 بريم على 2 راسين ديال x موان 2 اللي هي 1 موان. دونك لا ديريفي عفوا هنا لا ديريفي حيدو الجذر ديال x موان 2 بريم دونك هي واحد على 2 راسين دو x موان 1. دونك ممكن نبسط تعطينا 2 راسين دو x موان 1 موان 1 sur 2 racines de x moins 1. الآن خصنا ندرسو الإشارة ديال f prime لإكس. دونك quel que soit x supérieur ou égal à 3 دونك غتكون عندنا x moins 1 supérieur الراسين de 2 supérieur à 2 دونك racine de x moins 1 supérieur racine de 2 دونك إلا ضربنا في جوج غنلقاو جوج اللي هي بيان سور موان 1 غتكون supérieur à 2 racine de 2 moins 1 اللي هي supérieur à 0 strictement à 0. donc f prime لx supérieur ou égal à 0 quel que soit x supérieur ou égal à 3. دونك عندنا f تزايدية قطعا وبما أن f على 3 بلس لانفيني وبما أن f متصلة على هذا المجال فإن f تقابل من 3 بلس لانفيني نحو جي المجال جي بحيث جي يساوي اف ل 3 بلس لانفيني وبما ان اف تزايدية يعني يساوي اف ل 3 الليميت ديال اف لإكس عند زائد ما لا نهاية اف ل 3 اف ل 3 3 ناقص 1 يعني 2 زائد ما لا نهاية. بقى لينا الآن نحسبو اف موان 1 دونك عندنا اف موان 1 ل اكس هذا هو جي يساوي يكريك نكافئ أن اف ل يكريك يساوي اكس مع أن يكريك تنتمي إلى المجال 3 زائد ما لا نهاية و إكس ينتمي إلى المجال 2 زائد ما لا نهاية. دونك ننطلقو من التعبير اف ليكغيك يساوي إكس يكافئ أن إكغيك موان راسين دو إكغيك موان 2 دونك نعوضو اف ليكغيك بالكتابة الأولى هي هادي إكغيك موان راسين دو إكغيك موان 2 يساوي إكس يعني أن إكغيك
moins x يساوي racine de y moins 2. غنرفعو الأس، غنحصلو على الكتابة التالية: y أس 2 ناقص 2 x y زائد x أس 2 يساوي y moins 2. يعني أن y أس 2 ناقص 2 x y moins y plus x carré plus 2 est égal à 0. نبسطو y carré moins y facteur 2x plus 1 plus x carré plus 2 يساوي 0. دونك باش نخرجو y سنحسبو المميز دلتا يساوي b كاري دلتا يساوي b كاري اللي هي 2 x زائد 1 وكاري ناقص 4 x كاري بلس 2 اللي هي 4 x كاري زائد 4 x زائد 1 ناقص 4 x كاري ناقص 8. دونك ممكن نبسط نحيد 4 x كاري ناقص 4 x كاري، دونك كتبقى لي النتيجة التالية 4 x ناقص 7. دونك بما أن x supérieur ou égal à 3، دونك x 2 عفوا x supérieur ou égal à 2، دونك دلتا غيكون supérieur strictement à 0. دونك ممكن نحسبو y1 تيغال moins b يعني 2x plus 1 moins racine ديال دلتا اللي هي 4x moins 7 sur 2 أو y2 يساوي 2x plus 1 plus الرacine ديال 4x moins 7 sur 2. دونك نبداو ب y جوج، نتأكدو واش هي الدالة العكسية أو لا، لأن الدالة العكسية خاصها تكون وحيدة. دونك تكون عندنا x قلنا supérieur ou égal à 2، يعني أن 2x supérieur à 4، يعني أن 2x plus 1 supérieur à 5. Et 4x تكون supérieur bien sûr à 8، donc 4x moins 7 تكون supérieur à 1، يعني الرacine ديال 4x moins 7 كبر من هو 1، 2x plus 1 supérieur à 5. donc غنجمعو يعني أن 2x plus 1 plus racine de 4x moins 1 supérieur à 6. إلا قسمنا على جوج، نقسمو على جوج نلقاو هنا 3، يعني أن y supérieur ou égal à 3. donc غناخدو الصحة هي y جوج bien sûr لأن عندنا y، لاحظوا هنا y تنتمي إلى المجال 3 plus l'infini. donc f moins 1 هي 2x plus 1 plus racine de 4x moins 7 sur 2. إذن f moins 1 اللي x يساوي 2x زائد 1 زائد racine ديال 4x moins 7 sur 2. دونك بقى لي نرسم فقط من أجل التأكد من هادشي اللي حسبنا. دونك f لي x est égal à x moins racine de x moins 2 quel que soit x supérieur ou égal à 3. donc la courbe
لاحظوا بأن دالة متصلة على المجال 3 بلس لانفيني، والنهاية ديالها هي بلس لانفيني عند بلس لانفيني. ثم دالة اف موان 1 لإكس، ثم نرسم المستقيم باش نتأكدو من التماثل. دونك هذا سي لإف، ثم سي لإف موان 1، ثم المستقيم اللي بيناتهم، والمستقيم ديال المعادلة يكريك يساوي إكس. كنلاحظوا بأن السي اف موان 1 هي دالة متصلة على المجال 2 زائد ما لا نهاية، وتزايدية قطعا بيان سور بحالها بحال اف. دونك وصلنا لنهاية هذا الفيديو. كان معكم الأستاذ خالد الناجي. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع الأصدقاء ديالكم على قناة باك بريبا فاسيل في اليوتيوب، ثم تابعونا في لاباج مدرسة الرياضيات. وإلى فيديو مقبل إن شاء الله. استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.